بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا لكم تاني ان شاء الله النهارده. هنعمل فيديو نكمل بيه الجزء بتاع الانسبكشن اللي هو الاكزامينيشن او انسبكشن اوف ذا فرونت وانسبكشن اوف ذا باك، وكمان هنتكلم فيه على الاوسكالتيشن. احنا متفقين الاسكال كونسيدريشنز يعني حاجه اساسيه معانا. السلام عليكم، كيف الاحوال؟ انا دكتور محمد عماره. بس اذنك I will examine you. It's okay. We'll make also a video and we will distribute through our YouTube channel. You agree? طيب. I will expose and I will inspect only your abdomen and I will auscultate also the abdomen. في ايه خلاص بعد كده خلاص خدنا، عرفت نفسي، عرفت المانوفر اللي هعمله، خدت كونسنت، ابتسامه العريضه اللي ما سابتش وشي. بعد كده هكمل اعمل جولد اكسبوجر. اول حاجه في الاكسبوجر اهو، انا النهارده ما هركز في الانسبكشن على الانسبكشن اوف ذا جنرال اوفر فيو او السكين انسبكشن فرونت اند باك، وبعدين هكمل على الاوسكالتيشن. الانسبكشن انا ببص على السكين في كل مكان، انا بشوف هل في اي دايليتد فينز ولا حاجه، اشوف في اي لوكالايز سويلنج. انا هنا كان يو كام كلوز بليز، يعني في سام براون بيجمنتيشن كده سكاترز، ودي حاجات يعني ساعات بنشوفها في الاولد ايج. في برضه ارياز اوف فيتلايجو لو انتم شايفينها. البريست اتس اوكي، مفيش منه اي مشاكل خالص، الدنيا كويسه تمام. يبقى اول حاجه الاوفر فيو، الابدومينال كونتور زي ما انتم شايفين احنا اتكلمنا عليه قبل كده، لكن احنا النهارده بنتكلم على الاوفر فيو للسكين. انا مش شايف اي دايركت فينز عشان اعمل لها اكزامينيشن، لكن اسيوم لو انا عندي دايركت فينز هنا بعمل لها الميلكينج تيست، بحط ايديا جنب بعضها وبعدين اعمل سويبنج كده، افضي الفين، اشيل ايدي هيملى، وبعدين ارجع ايدي تاني واسحب هنا واشوف هيملى، اشوف اقارن الريت اوف فيلينج. لو الدم جاي اكتر من فوق يبقى الدايركشن كده، لو الدم جاي اكتر باتجاه من تحت لفوق يبقى الدايركشن فروم داون ابوردز. انا مش شايف اي حاجه في السكين اكزامينيشن، مش شايف خالص كحاجه ابنورمال. احنا اتكلمنا قبل كده على الكونتور واتكلمنا على الميد لاين ستراكشر. الاكزامينيشن اوف ذا باك بليز كان يو سيت داون، كان يو كام هير بليز. اهم حاجه الاكسبوجر. طبعا انك هتكسبوز الباك هتلاقي كل حاجه واضحه. هنا برضه نفس القصه، عندي ارياز اوف فيتلايجو موجوده سبوتس كده، وفي كمان ارياز اوف بلاك بنش، مفيش اي ديفورميتي، مفيش تافت اوف هير، مفيش ماس، مفيش دايليت فينز. نفس الكومنت اللي انا بتكلم عليه في الفرونت السكين اوف فرونت اوف زابن هو نفس الكومنت على الايه، على الباك. طيب كان يو ريلاكس اجين بليز. طيب اخيرا وليس اخيرا الاسكالتيشن اوف ذا ابدومن. تمام. الاسكالتيشن اوف ذا ليس ذو قيمه كبيره زي الاسكالتيشن مثلا للشيست والكارديو، لكن ستيل له رول موجوده. بنستخدم في كل الاحيان الديافرام بتاع السماعه، الا لو انا بدور على فينوس هام هستخدم الكون بتاع السماعه. اكسكيوز مي، عشان ما تتوهش كتير. انت بتدور على ايه؟ بتدور على الفينوس ساوندز، يبقى انت هتمشي على الكورس بتاع الاورطه، هتسمع على الكورس بتاع الاورطه في الابيجاستريم والسوبر امبليكال. عايز تشوف الرينال ارتز يمين وشمال فوق الامبليكال 2 3 سم كده، تو ذا رايت، تو ذا ليفت اسف، وبعدين تو ذا رايت. وممكن كمان تسمع من سيت داون بليز ام سوري في الرينال انجلز هنا. تمام. الانجل اللي هي ما بين اللاست ريب والساكروسبايناليز ماسل اهو. تمام. طيب ده بالنسبه لو انا عايز اشوف الايه، الرينال ارتز في رينال انجل يمين وشمال. كان يو لاي داون اجين بليز ام سوري. طيب لو انا عايز اشوف الفينس هام، انا ممكن اشوف الابيجاستريم لو في دايليتد فينز اللي هي مش موجوده حاليا، او في ليفت هايبوكوندرم لو انا في حالات اللي هي الاناوي ساين. فبقلب السماعه على الكون تمام، وبعدين احط هنا واسمع. هتسمع صوت على طول، لكن الميرمر انتوا عارفين ده فيما يخص للفاسكولار ساوندز. طيب لو انا عايز اتكلم على الانتستينال ساوندز بشوفها في الرايت ايليك فوسا بالديافرام برضه اهو، واقول للمريض بليز ستوب بريسنج، واسمع الايه، الجيرجلز اللي هي الانتستينال ساوند، وبعد ستوب بريسنج وقف. تمام. وبعد فيه دقيقه كامله. تمام. الريت والفريكونسي دي الحاجات الستاندردز اللي انت هتشوفها في كل حاجه، الفاسكولار والانتستين. الفينس هتشوفها لو انت عندك دايليت فينز او في سبلينوميجالي، اذروايز لا. بالنسبه للسكراتش، بالنسبه لي اسف للسبلينيك رب، هتحط السماعه فوق السبلين هنا المنطقه دي، ولو في تقول للمريض خد نفس، لو في فريكشن مع الموفمنت هتحس الرب هنا يمين وشمال. تمام. ده بالنسبه للرب. طب انا لو عايز اشوف السكراتش السبلين او الليفر، بحط السماعه فوق كوست المارجن وبعمل موفمنت، وانا المنطقه اللي هيحصل فيها اوجمنتيشن للساوند وانا بسمع بالسماعه،
وبستخدم صبعي سكراتش على السكين. المنطقه اللي هيحصل فيها اوجمانتيشن الساوند دي معناها ان هو الايه الليفر ساوند لغايه ما اوصل الكوستال مارجن طبعا هيحصل لانه سوليد يعني مصمت بينقل الصوت كويس. والسبلين نفس القصه تمام لغايه ما اوصل للكوستال مارجن هتلاقي طبعا الصوت ايه زاد. ده السكراتش. سكاشن سبلاش والبادل ساين والكلام ده كله ده كلام يعني نظري اكتر من العكس. الكلام ده بيتعمل خالص تمام. بالنسبه لليوتراين ساوندز والفيتال هارت ساوند طبعا لو المريض فيميل ممكن تسمعهم مفيش منهم اي مشاكل. كان في بقى سؤال برضه ساعات بيتسال لك الاكاليزا يا ابني ممكن تسمعها ازاي بالسماعه تمام. كان نفس فكره الحنفيه اللي بتنقط بتحط السماعه في الابيجاسترم بس المريض طبعا سيت داون بليز. المريض قاعد تمام و هتعمل كده او تخلي المريض هو او تلزقها حتى عليه وتقعد بقى شويه خالص. حتى ممكن تدي المريض يشرب ميه وكل فين وفين ممكن تسمع ايه نقطه اللي هي نظام الحنفيه اللي ايه الحنفيه اللي بتنقط. وده كلام طبعا هيستوريكال ما عادش حد ايه بيعمله. سيت داون اجين بليز ريلاكس. يبقى انا عشان ننهي الجزء بتاع الانسبكشن احنا النهارده كنا مركزين على الانسبكشن اوف ذا سكين. هتدي فيها كومنت على اي حاجه سكار ساينس بيجمنتيشنز ايكوموتيك باتشز اور يعني بليدنج تندنسي ليجنز اي سوبرفيشال ماس تمام. والسكين اوف ذا باك كل دي الايتمز دي اللي بننهي بيها. طبعا البريس لو في جاينوكي ماستي او حاجه احنا اتكلمنا على ضمن الكونتور والميد لاين ستراكشرز قبل كده. الاوسكالتيشنز انت يهمك حاجتين مهمين قوي لازم تسمعهم في كل مريض الانستانال ساوند والايه الارتيريال ساوندز. الفينس هام هتشوفوا لو في دايليتد فيزلز اللي هو دايليت تورشوس فينز يعني ولو في سبلينوميجالي. الفريكشن انت عرفت الاناتوميكال بوزيشن ممكن تعملها. السكراتش ده كومبلمنتري للبالبيشن بتستفيد منه لو انت شاكك ان اللي انت حاسه ده ليفر ايدج ولا لا. فلو هو ليفر ايدج هيأوجمنت الساوند وانت بتعمل سكراتش. الحاجات الثانيه قلنا البادل ساين والسكاشن سبلاش والسكاتيشن الاكاليزا ده كلام كله يعني ما عادش بيستخدم في الكلينيكال براكتس بعد ما عندنا انفستيجيشنز اسهل بكتير. الليتوراين اند فيتال ساوندز ديت لو المريضه في ميل ممكن فعلا تقدر تستفيد منه. عند هذا الحد بننهي الانسبكشن والسكاتيشن. انا بشكركم وان شاء الله نكمل مع بعض في فيديوهات ثانيه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ثانك يو.